يعني اختي قلت لها est-ce que عيطتي fiancé تاعي اللي كنت معاه؟ قالت لي اه عيط له. قلت لها اه واش قال لك؟ قال لي بلي حيجي يشوفني عشيه. قلت لها بصح la visite تاعي c'est bon من 1 ل3. قلت لها voilà. قالت لي مازال ما جاو. كانت تخبي عليا الامر. قعدت مشوكيه، قلت كيفاش انا في السبيطار وفي الحالات الضروريه كي نروحو نفطرو كيف كيف وفي درنا شغل، وبا في الحالات الضروريه اللي راني في السبيطار ما نتسابوش. سكت، ما قدرتش اصلا نوجه كلمه. راحوا بداو، شفت كيما ميت لي بدا يروح له واحد بواحد، بدا يروح واحد بواحد. بعد بقات معايا غير ماما، وكنت مخبيه الوجع اللي داره لي هو. قلت معليش، بديت نستنى. بعد في اخر الايامات ولاو يجوزوا ليا، هيا عيطت له انا، قلت له راني في السبيطار وسمعت صاري. قال لي ما سمعتش، هو على بالو. قال لي اه سمعت. قلت له اسمع ما تمسخرش بيا، باكي وصار. قال لي اه سمعت. قال لي بشفى عليك وربي يجيب لك ما خير ربي معاك معاك. صدمة number 2. انت قلتي له برك داروا لي عمليه ولا قلتي له بلي ما حاش نمشي؟ قلت له بلي مانيش حنمشي، c'est bon. قلت له ضاعت حياتي و c'est bon c'est bon. قلت له بصح معليش، قلت له moi روح شوفني، حبيت نتواصلوا. قال لي ربي يجيب لك الخير، انا راني خدام. انا لا شوكيت، ما فهمتش، شوكيت، قعدت مشوكية. علاش نقول لهاد الدرجة؟ ماما با شافت فيا هكا شغل كان بالها بلي العباد استشفاو. شافت فيا هكا، قالت لي هكا يا ماما والله غير تقدرت عليا، والله ربي سبحانه. انا نحكيو على خطيبها هكا. نعم، هو جا خطبها بالأم والأب تاعو. أنا قلت نعم لإرضاء ابنتي. الحق الشاب يعني لاباس به، ما نكذبوش على الناس. وجا من الباب الإنسان هذا، ما جا حتى وجا بالأهل تاعو، كان هذاك هو الحل. إيه وصرا درك هذا الحادث. أنا يعني كانت همتني صحة ابنتي، ما كان همني هي شوية حساسة وطفلة صغيرة ورجلها راهي ضاعت. يعني في واحد يكون في هذا l'âge تروح له صحته c'est pas facile، ماشي كيما نكبروا هكذا، مع انه الصحة كل اوضاع الانسان تقيسه. باش نجاوبك. صح ايناس، شكون اللي كان صعيب عليك؟ انه صحاباتك ما وقفوش معك في الحادث ولا انه هو ما وقفش معك في الحادث؟ شكون اللي وجعك اكثر؟ هو اكثر منهم.